بسم الله الرحمن الرحيم. يا من أرجوه لكل خير وآمن سخطه عند كل يا من يعطي الكثير بالقليل، يا من يعطي من سلم، يا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرف، تحننا منه ورحمة. أعطني بمسألتي جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك يا كريم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا النعماء والجود، يا ذا المن والطول، حرم شيبة